يا رب بدون خير. احنا رايحين فين دلوقتي؟ رايحين نشتري البوص اللي بيتكسر. تمام، احنا هنجيب البوص اللي بيكسب علشان ساره وساجا جابوه، وساره طلع لها نضاره جميله هنوريها لكم، وساجا طلع لها بابلز، فساجا زعلت وكانت نفسها في نضاره زي بتاعه ساره، نضاره شمس جميله صح. هنوريها لكم، هنجيبها نوريها لكم اهي النضاره اللي طلعت لساره في البوز اللي بيكسب، فساجا نفسها في واحده زيها. ما فتحتوش. لا دي اللي كنا جايبينها قبل كده. ماشي، فدي اللي جايبينها ساجا نفسها في واحده، فقلنا هنجيب تاني ويا رب تطلع لها. لما نشوف هيطلع لهم ايه. هنروح دلوقتي سوبر ماركت نجيب البوز اللي بيكسب ونشوف يا ترى هيكسبوا ايه وهيطلع لهم ايه في المره دي. يلا يا حلوين، جاهزين؟ يلا قوم. على مهلكوا عشان ما تقعوش. احنا دلوقتي اهو رايحين نجيبه علشان ساجا عايزه نضاره، نفسها يطلع لها نضاره زي بتاعت ساره، فلما نشوف هنلاقي ايه. يلا فين هو؟ فين هو اللي فوق ده؟ لا استنى اهو ده. هو اهو. عايزه يا ساره انت كمان؟ هاتي الوقع ده، امسكي يا ساره. ده كمان ده بطعم ايه ده؟ الاخضر ده بطعم الشطه والليمون، امال الازرق بطعم ايه؟ بطعم الجبنه. مش عايزه بطعم الجبنه؟ مامي انا عايزه بطعم الكاتشب. عايزه بطعم الكاتشب؟ طب استني. انا عايزه الاحمر ده. بصي يا ساجا في كمان اللي هو بالبيتزا. البيتزا. بصي ده بطعم البيتزا. عايزه بطعم ايه؟ هتاخدي بطعم البيتزا؟ ها؟ وانت يا ساره عايزه ايه؟ عايزه بالجبنه ولا بالكاتشب ولا بالبيتزا ولا بالشطه والليمون؟ يلا دلوقتي بقى احنا جينا اهو، كل واحده فيهم جابت 2. جبتي بطعم ايه يا ساره؟ جبتي طعم ايه؟ ها؟ لا ده الاول ورينا. ده طعم الجبنه. طب طعم البيتزا. ده طعم البيتزا. طب طعم الطماطم. وده بطعم الكاتشب. ماشي. طيب. هي ساشا جابت 1 بيتزا وكاتشب، وساره جابت 1 بيتزا و1 جبنه. ماشي، هنشوف بقى يا ترى هيطلع لهم هدايا ايه. ماشي، نبدا بمين؟ تعالي نبدا بالبيتزا الاول اللي انتوا زي بعض فيه. بده. طب استني، واحده اللي هتفتح. مين اللي هيفتح الاول؟ ماشي، يلا يا ساشا افتحي البيتزا بتاعك نشوف، ورينا كده طلع لك فيه ايه. ها، ورينا ايه دي. ده عصير ده. وريني ده. استني، ده تقريبا سلسلة. مش عارفه ده عصير ولا بالونه ده. ماشي، افتحيها كده. هاتي مصر. استني نفتحها كده ونشوف. استني كده، ده هو بيقولك مش عارفه ده تعمليه تديله بوكس. استني نديله بوكس كده. ده وجعتنا انا. ده انا ده وجعتني وهو مش راضي يفتح. لا استني نشوف. هو مش عارفه قلبظ ليه كده، لما قعدنا نضرب فيه. ثانيه ساره هيفرقع في وشنا دلوقتي. ها، هو عمل كده ليه؟ هيفرقع هيطلع ايه؟ ها، بيطلع ايه لما بيفرقع ده؟ طب احنا هنسيبه على جنب يفرقع براحته ونشوف بقى ايه بتاع ساره. يلا يا ساره افتح. يلا ورينا طلع لك ايه. الله، ايه دي؟ طب علبة شكلها فيها حاجة حلوة. فيها حاجه حلوه ولا فيها لعبه؟ ها، استني كده ورينا ايه ده. الله، ايه دي؟ ايه دي؟ ورينا. احنا المفروض ندوس عليها ده تعمل حاجة. ما انا مش عارفه، هي كل حاجه فيهم ليها كتالوج، مش عارفه دي ايه. دي ايه دي كمان دي؟ ده تقريبا عامل زي اسمها ايه اللعبه اللي بتعمل كده دي؟ هو تقريبا ده عامل زي السبينر.
طيب ها سيبيه كده. يلا يا ساجة افتحي اللي بعد. يلا افتحي ده بتاعك انت ده. طيب افتحيه. يلا ورينا فيه ايه ده. الله عروسة. الله جميلة دي. وريها لي. الله عروسة جميلة دي. ماشي. طب يلا يا سارة. صغنونة. هي صغنونة او عشان تتحط في كيس. يلا. يلا يا سارة ها افتحي ورينا ده حاجة هيطلع لك حلوة. فيه ايه. معلك ايه؟ مم. الله. دي ايه دي؟ يا حاجة ايه ده؟ ورينا ايه دي يا سارة. ايه دي؟ لا فتحتها. هي ايه دي اصلا؟ ايه دي؟ دي طيارة تقريبا. طيارة. وريني يا سارة. اهي. يلا خدي بقى اهو فتحتها لك كمليها. دي عاملة زي النبلة دي لا. عشان انشن فيكو. انتي بقى؟ عاملة زي النبلة صح. دي لعبة اولادي دي مش بناتي. هو البتاع ده لغاية دلوقتي ما فرقعش. مش عارفة هو لازمته ايه ده. دوس عليه. هو تقريبا عايز خبطة كمان. لا ندوس عليه. دي تسمة. مش عارف. دي تسمة معاها تسمة. ما هو جوه حاجة بس يعني اضغطي مش عليه. عارفة عايزين نوصل لها الحاجة دي. لا دوس عليه. دوسي كده عليه. سجل ما تدوس عليها. طب استنى كده. استنى. هيفرقع كامل. فرق عملت ايه؟ هو الراضي فرقع اصلا. ده اتفتح. فتح. هو حاجة. وريني بقى. طيب نشوف جوه ايه ده. غالبا هو حاجة اتفرقع. ها اتي. ايه دي الكرة دي ولا ايه؟ بس اني اسمع. يا اخيرا فرقع. طلع ايه بقى اللي جوه ده؟ حاجة اتفرقع. حاجة تفرقع برضه. عشان نفضل نفرقع. ده قلب. لا ده هو كده. هو ما بيفرقعش تاني. هو ده قلب دي كده. بالونة كده. ده قلب مكتوب عليه اي لاف يو. دي كده. هو جواه حاجة. لا هو كده ده اخره ده. هو بس بيعمل صوت. مش عارفه هو الصوت مش واضح بس بيعمل صوت. تعالي بصي دي بتنور دي. الله جميله دي ايه ده؟ عامله زي من الأستيك. اهي الاستيك اهو. عامل زي النبله. يبقى ساشا كده طلع لها ايه. لا دي بقى طلعت لساره صح. والقلب ده بتاعك انت اللي هيفرقع ده. وساره طلع لها الحاجات دي. نعمل ايه؟ طيب يبقى ساشا طلع لك ايه ايه ده؟ يا ساشا؟ طلع لك ايه؟ لا انا عروسة بتاع اللي هتفرقع دلوقتي دي. مش عارفين هتفرقع ولا لا. وانت يا ساره طلع لا لك ايه؟ بس عشان تفرقع. وانت يا ساره طلع لك ايه؟ طلع لك النبله دي والبتاع اللي تقريبا سبينر. ماشي. ما طلعلكيش برضو نضاره يا ساشا. المره الجايه بقى ان شاء الله تطلع نضاره. يلا ها قبل ما نلعب بقى باللعب هنقول ايه؟ باي باي.